اش اخباركم؟ توحشتكم. واش درتو شي مطلوع؟ كنت انا وولد جارتي كنحطبو في الغابة، وهو كان دا معاه واحد البشيكليطه تيتمطق عليها، وانا تابعاه وشاده له في يدو، حيت انا خالتكم طامو غليظة وعندي ديك الطنجره من مورايا بحرا كنزيد. غاديين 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 وجر الحمار ديالي من مورايا، هو غادي بديك البشكليط وانا شاده فيه وجرني معاه، والحمار ديالي حتى هو مسكين جاي تيكرع من مورايا باش نوصلوا للغابه ونحطبوا. كنا كنعيشوا من ديك الغابة، ما كان عندنا لا بوطه ولا فورنو، الغابة كنحطبوا منها، وداك الشيء اللي كنديوه هو اللي كنقضيو به. ايوا مشينا للغابه، ولد جارتي كان ظريف معايا بحال ولدي. انا خالتكم طامو مول الدار مشى بكري وخلاني وحدانية. كنت راده على جارتي الراس عزيزه عليا، وكانت مخليه ليا ولدها تينفعني، اللي خصاتني تيديرها ليا. كنت ثقيلة، لا مشيت تقعدت اجا ما ينوضني، وهكا كان كابر اللي فيا ما هناني، والمسؤولية صعيبة ما كاينش اللي يهز عليا، كان مني كل شيء. المرحوم مسكين كان نافعني ومهنيني ومساندني ومعمر عليا الدار، ولكني ملي مشى بقيت كنهوس، ما لقيتش لا من رد الراس. اش نعاود لكم، صعيبة القضية ما غيعرفها غير اللي مضروب بيها. ايوا ديك الغابة كنت كنفوج فيها الصراحة، بيني وبينكم ما نكذبش عليكم، تيكون عندي نهار كبير باش كنكون ماشية للغابه. تنفرح واخا ثقيلة ومرا كبيرة وما بقاش فيا ما يمشي ومبقاش فيا ما يخرج وما صالح لي خريج، ولكني كنت كنتسارى وكنفوج وكنتبهج مع ولد جارتي حبيبتي. تنلعب انا وياه، كنتفكر ايام الصغر ايام الصحة، وتنلعبو ونديرو كلشي، تندوزو ديك النهار بحال اللي مخيمين فشي بلاصة. جارتي مسكينه ما كتطلع معايا زايد، عطيني ديك الطفيل، واخا هو راه ماشي طفيل، راه كبر ولا تيعرف كلشي، فعمرو 15 سنة. ايوا عند مو باقي طفيل قدام عينيها، باقي صغير ومدايره ما كيعرف والو، ولكني انا اللي كنعرف له غرايبو. كنمشيو نحطبو، كنا كنحطبو من الاربع للاربع. ديك النهار كتكون الغابة هادئة، ما تيمشيو ليهاش واحد الدوار اللي في جنبنا، وحنا كنا عارفين كيفاش دايرة الدنيا. كنا كنمشيو انا وياه ديك النهار كنحطبو في خاطرنا، ونلقطو عشيبات ولا لقينا شي بيضات بعض المرات، واي حاجة لقيناها كنحتيو عليها ونديروها في قرابنا، وكنديو معنا شوية اتاي ولا القهوة في قرعه، وقريعه ديال الماء وشي خبيزه، وكنخيمو تما. كنعس ونتشمش ونطلق ديك الفراقش دياولي، وكنعيط لولد جارتي حميده، مسميه حميده على باه، حيت باه توفى وهي كتولدو. ايوا اللي مسقوع مسقوع. اكثر من وعدي. وتنعيط لحميده، اجا وليدي اجي اجي عند امك طعمو، اجي دلك ليا ظهري يا وليدي اجي، راه ظهري عقرش، هذيك القطة ديال العواد راه ريبت ليا الظهر. ومسكين كيجي تيجري باقي ما تعرف والو، حتى انا تنحسبو ولدي. كنتجبد فوق ديك الفراشة اللي كان نديها معايا، تنديرها فوق ظهري باش ندير عليها الحطب، وكنتجبد وكنخليه يدلك ليا في ظهري. كيدلك ليا في ظهري مزيان ديك العصب اللي مشكرف، وانا جالسة كنتشمش مع راساتي، تزيفي كنحيدو وتنخلي شعري يتشمش، وكنعتقو شوية قبل ما يشيب كامل ويولي بحال الكبه. قال لك الشمس مزيانه للشعر. دابا الناس في العروبية العيالات كيحزموا مساكن راسهم، غير كتنوض من الناس كدوز للزيف كتعقدو على راسها وتزيرو وتقول ما زيراتو، بحال اللي تقول هذاك هو حزام السلامة، ما تقدش تبقى بلا بيه، هو اللي تيدير ليها العبار وتيقاد ليها المجاج ديال راسها، وتدير ديك الكرزيه القدام وكتنوض للشقه تغسل وجهها ولا ما تغسلوش، وقيلا بعض المرات غا كتمسح عينيها لا مسحاتهم وتمشي للشغل. بقيت انا وحميده ديك النهار دوزناه مبهج، كانت الشمس زوينة وكان الربيع، وقت الربيع والنوار، الدنيا مطلطله، ها النوار الليموني، النوار الصفر، هادي الجمرة، ها سكين الديب، كلشي موجود اللي بغيتوها حبيتوها. ايوا انا جمعت واحد القطة ديال النوار عزيز عليا، تنمشي لخيمتي ونديرو في واحد البراده ونبقى نشوف فيه سيمانه وانا حاطاه فوق الطبلة. وصلت العشية وجمعنا راسنا وجمعت ديك الشعطوفه ديالي، وظهري وليت كنحس به لاباس من بعد ما حميده دلك ليا ديك العقروش ديال الظهر اللي قرب يتحنى بالتماره وقلة الشي. رجعنا درت قطة على الحماره وقطه على ظهري، حيت الحماره عندي لا قد الحال والو، ما مناش وما نسوقهاش، يلاه كتزيد، حيت مسكينه ضارة ما تنبغيش نكثر عليها، تنقسم معاها الثقل. جمعنا جقاقلنا انا وحميده، هو دار ديك القطة ديالو على ظهرو وركب على بشكليتو، وانا ديت قتيت على الحماره وقتيت على ظهري، وبقينا شادين في بعضياتنا. ولاني هاد المرة شديت غير في ديك ال porte-bagages ديال البشكليط، ومرة مرة تنقول له غير بشوية، غير شور، ما تكسيريش ما تكسيريش احميده، راه كتلف لي سميتك احميده، ما تكسيريش، ها بشوية ها بشوية على امك طامو بشوية، النهار كله ديالنا دابا نوصلو. بقينا غاديين غاديين وتنجلسو نتسارحو، غاديين وتنجلسو نتسارحو، حيت الدوار بعيد من الغابة. بقينا توصلنا، ملي وصلنا حميده حط العواد ديالهم حدا خيمتهم ولاح البشكليطه وجا لعندي الخيمة ديالي، حيت مولفني كيجلس معايا اكثر ما كيجلس مع مو. ايوا دخلنا للخيمه، عاوني في ديك القطة حيده لي من ظهري، لحناها تما، ما كاينش اللي يهوبك، كتعرفوا البادية. وحيدنا الحماره مسكينه التقل حيت مريضه حتى هي وعيانه. ودخلنا واحد شوية جات جارتي مطيبه واحد القصعه ديال المردود. قلت لها زيدي زيدي يا حبيبتي زيدي، جبتيها في الوقت ديالها، راني ميته بالجوع. وحتى حميده داكشي اللي دينا معانا ما قدنا شي. قالت لي راه انا بالعنوه درت لكم هاد الشيء باش يجي يصيط فيكم البرد والريح ونعتقكم. قلت لها الله يعطيك صحيحتك ويخلي لك حميده. قالت لي امين. قلت لها جلسي جلسي نتعاونوا على هاد القصريه. بقينا ضرب عطية ضرب عطية، كل واحد من قنت حتى ساليناها وبدينا كنلحسو في يدينا. قلت لحميده نوض وليدي طيب لينا شي بريريت ديال اتاي، نوض تساقر مع ديك المجمر. ناض حميده مسكين تيحشم مني، واخا هو يا ما كيبغي يدير والو لمو، انا كيحشم مني. امو هزات القصريه ومشات بحالاتها، ما عندهاش مع الجميع، مرا ديكورديه مسكينه حتى هي. حميده مشى كيتساقر مع المجمر، فكرو ودار عليه الغلاي وبدا كيوجد في البرادو ديك الشي اللي غيدير مع اتاي. كنديرو حنا اتاي بالعشوب قاعدتنا، كلشي bio طبيعي وفيه الدواء. ايوا عمر شي اتاي من عاودش ليكم مكشكش وخاتر، الكاس تيبقى ملصق. بدينا تنشربو ونعاودو، كب ليا حميده كب، زيد عاود كب ليا، تسالينا البراد وسقطرناه. وفي الاخر حميده بقى تيمص في البراد، حيت حميده عزيز عليها تاي، ولكني اللي بدا تيمص البراد هي تقرصو شي حاجة. طلعت نحله، نحله تبع السكر، قرصاتو من شردوتو. ايوا باش تشوفي لك الضحكة كي دايرة، ولكني كلشي منه، هو اللي دايما تيمص البرارد. هذا هو اللي قال لك ما قاداتوش فيل جابوا فيله، هي لينا حنايا. حميده شنوفتو بقات كتزنطر وكتنفخ، حتى الشوكة ديال النحلة ما حيدهاش. انا باش نقلب له عليها ما بقاوش عندي العينين، وهو ما عرفها فين اش من بلاصة، وبقى هكا كتعطيه في السم حتى ولا مقوفل بحال الرويضه. كان غليظ وزاد غلاط. سكيتو في بلاصتي، واش غندير؟ بزز مني نط كنقلب على شي كرط، وجبت المجمر حدايا، قلت له تكا تكا انا هندير لك الدواء. بديت كنسخن بديك الحجرة وكنحطها له على شردوتو وتنكويلو في ديك الشردوده. بقيت نسخن الحجرة ونحط له على الشردوده حتى كمستالو مزيان. عاد الدري ولات فيه الرحمة، بدا كيرجع وكيتفش. هذاك السم ديال النحلة ملي كمستو ما بقاش منه، صافي مشى. ديك الساعة الدري ولا لاباس، بدا تيتفش بدا تيتفش ترجع للطبيعة ديالو بحال اللي كنتو تكذبوا. ايوا وانا نتكا حيت عيانه ما كانش فيا اللي ينوض، بقيت متكيه. ملي نضت لقيت الصباح، لقيت حتى حميده باقي متكي تمايا بحال الخنشه ديال الزرع. وقلت له نوض نوض وليدي نوض، سير عند امك كرازة تقلب عليك. قال لي غير خليني معاك امي طامو، امي كاع ما كتقلب عليا ولا كديها فيا، خليني معاك ندير لك دليك لظهرك. قلت له هي اللي ما تعاودش، اجي دير لي شي شي دلكه لظهري راه معقرش ومعصب، دلكو ليا مزيان باش نقد نوض ندير لك شي غدا زوين. قال لي واخا امي طعم، وجا كيدلك ليا في ظهري. تسرحت فوق ديك الحنديره وبدا كيدلك ليا في ظهري. كنولي لاباس ملي كيدلك ليا ظهري، ديك العروق كيطلقوا. سالينا وجمعت الوقفة ومشيت كندير غدايا. وهذه هي حكايتي مع ولد جارتي حميده.